السلام عليكم اخوتي اخواني، كيفكم؟ شلونكم؟ بالف وصحة اخواتي اخواني. اليوم رجعنا لكم بحلقة جديدة وفيديو جديد. اخوتي اخواني، قبل ان نبدأ الحلقة بتمنى منكم قبل اي شيء بتمنى منكم زر ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس مشان نوصل هدفنا ل120 ألف ما ضل شيء. قبل لا نبدأ الحلقة كلياتها اخواتي اخواني، اول شيء وهو لازم تسوي شغلة وحيدة، تصلوا على حبيبنا النبي عليه افضل الصلاة والسلام. بتمنى منكم تشتركوا بالقناة، اشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس و like و comment مثلك حلو، يعني اخوي يعني اختي. المهم اخواتي حبايب القلب، شوفوا عفوا، المهم شوفوا، ما دام انت ما بدك تشتغل او ما بدك تعمل اي شيء وتريد تطلع مصاري، شلون؟ اليوم جبت لك برنامج من افخم واحلى برامج، ويعني هالبرنامج واقعي، بس هو شغلة واحدة بدك اياها، وهي مشكلة صغيرة لجميع الناس بانحاء الدول. بدك حساب بنك، والحمد لله انا مسوي حساب بنك ومجهز وكل شيء. هلا انا بدي ادخل على البرنامج واعلمكم شروحات فيه كلها بالكامل كيف تربح. اخواتي اخواني، شوفوا لما تدخلون على البرنامج هذا يعطيك شوية الكسب. تدخلون على هاي كسب المال، راح يطلع لكم هون العاب، عن اعلانات، عن اي شيء تاني اخر. المهم فانتوا اختاروا العاب عن اي شيء تاني. المهم واذا بدكم تحققوا ربح اقوى واحلى، شو بدك تعمل؟ تنسخ رابط حسابك اللي مسويه انت بالبرنامج، تنسخه وتبعته لاصدقائك من جوا البرنامج، او مو برات البرنامج، من جوا البرنامج. تنسخ الحساب تبعك، تنسخ التطبيق وتبعته لغيرك، والتاني شخص تاني لبين ما ينزله ويسجل بالحساب ويكون لنا حساب جاهز من جديد، بيتحول لك 10 دولار. تخيل 10 دولار، تمام؟ سويت ل 10 اشخاص من عندي، هاي 100 دولار كويسة نعمة. المهم لا تنسى هذا الشيء، يعني هذا الشيء فرصتك الوحيدة. انا هلا بدي اشتغل عليه من هلا وبعد، بدي اشتغل عليه واحط حساب البنك فيه وابلش اشتغل عليه واطلع مصاري وانا قاعد بالبيت مرتاح على كيف كيفي. المهم فبتمنى منكم زر ال like والاشتراك. قبل انهي الحلقة، شوفوا يا اخوان، هلا راح اصوركم فيديو انا على الموبايل، اخليه اخر الحلقة، ومشان تشوفوا الشروحات انا شلون بدي اشتغل بالتطبيق وشلون بدي اسوي الحساب بنك واركبه عليه. يعني ما بدها دقيقتين بس، اذا عندك حساب بنك بس دقيقتين، دخل حسابك الجوجل وتربط حسابك البنك بالجوجل، هاي بدها دقيقتين بس. انا راح اشرح لكم كل شيء بالتفاصيل، تمام؟ و خليكم مع المقطع، بحبكم. اشتركوا بالقناة يا اخوان، اشتركوا يلا، والله حبيتكم من كل قلبي يا اخوان. شكرا شكرا كثير كثير على الدعم اللي عم تدعموني اياه، وشكرا كثير كثير. يلا خليكم مع المقطع، وبتمنى المقطع يعجبكم على طلبكم. واللي ما عم يشتغل هالبرنامج لإلك خصوصيا، فقط اللي ما عم يشتغل. يلا مشاهدة ممتعة على السريع. طبعا يا اخوان هون ما راح اقدر افوت حساب البنك لانه في شوية شغلات خصوصية لهيك. المهم راح تشوفوا الربح هون، انتم شايفين هون، شايفين انتو هي العاب اعلانات، هي منها تكسبوا المال. شايفين حتى هي على الجهة التانية. وهون اخر الشهر قديش بتربح مثلا. انا هلا لساتني جديد على التطبيق، لسه ماني مفعل الارباح لهيك. فالمهم هون تنزلوا لتحت شوي، تقلبوها على الجهة كمان، او تضغطوا على الزر هذا. ايوه، تاني خيار، تالت خيار، رابع خيار، ما عم يصير. ايوه هاي هو حساب البنك، هذا هو. دخلوا حسابكم بنك، ايوه بالنص، تمام؟ مثل ما عم اشركم انا هون بالنص. دخلوا حساب البنك وجديد راح تشوفوا الارباح هون. هاي ارباح اخر الشهر، قديش حتربحوا من هون، تشوفوا ارباحكم اخر الشهر. وهاي الحساب، تمام يا اخوان؟ انا هلا كل شي مساويه ومجهز وكل شي. هون من تكسبوا الكسب من هون، وفيك هون على كل 1000 نقطة 1 دولار، تمام؟ ففيك تبعتوا لأصدقائك النسخ من هون يصير. تعالوا شوي، أنا عم طول شوي لأنه عم سجل مايك أنا بالمونتاج، هذا مو بالموبايل ذات هو، لا بالمونتاج عم سجل المايك. المهم شوف يا اخوان، رح ندخل على هاي الإشارة هاي تبع الحساب بنك أنا عم أشركم عليها، شايفين أنتو؟ نزل شوي لتحت على الجهة الأولى، تمام؟ إي هون مثل ما أنتو شايفين. اللي هي شايفينها، هاي تبع البيت، هاي شايفينها، هون تربحوا هاي 10 دولار مثل ما عم يقولوا هون بالنص. المهم شوفوا يا اخوان، فايش رح تعملوا انتو؟ بس مشان ما تطول عليكم الفيديو، شوي الموبايل يعلق لهيك. المهم يا اخوان راح نفوت على اول خيار، تمام؟ هاي اول خيار، هون على البيت اشارة الربح، هاي 10 دولار شايفينها هون. اذا بتنسخ الرابط وتبعته لاصدقائك، بس إيه هاي هي، ايوه إيه هاي، تنسخ الرابط من هون، ها هي نسخ الرابط، بعدين شو بتحول لاصدقائك وتربح 10 دولار. طيب ما يفعلوا الحساب وهيك شي تربح 10 دولار جديد. أتمنى انكم فهمتوا الشرح 100%. هاي هون تمام اخواتي اخواني، مع السلامة.